سنين طويلة من يوم طلعت على وجه الأرض وأنا مع البت، عارفها وسارحن فيها وماشين فيها ومحيلين ومشملين ومجنبين، حياة طويلة مع البل. وبال البل وهي مصدرة وهي مركوب لها توبل معها، والحدا أهلا منك صرت على الماء. سايلن دعواي سايلن دعواي لو درا شاوي على شاوي بعد مع الشاه على شاوي. بالنسبة للحدا للبل على الماء، أول ما الوقت مضى قدام تجي المواتر قدام تجي السيارات، وضحون سوات المروي وضحون سوات المروي تغوزون القروي تغوزون القروي. أنا إلى ضقت ولا نفسيتي خربت ركبت موتري ورحت يم البل، ولا ما أدري إلا أنا أدخل عند البل. ضيعت لي ناقة، جيت رعى البل وسألته قلت وين فلان خابرها القى حتى تلد، وقال والله ما ادري، تفقدتها ما لقيتها، دورتها ما لقيتها. المهم انها مساني الليل ما لقيتها، يوم اني ايست منها وانا اجي فك الضلع وانا اصيح وانا هوبلها، يوم هوبلت لها اخذت شوي حركت مروع منه، ولانها اطحتني جايبت بنتها تسحبها على الصوت. هذه الرمانة الشقحة كلنا عليها شاهد. البل اللي ما تحب رعيها ولا يحبها ما يعتبر انه عنده ابل ولا مشى معها ولا صار معها. والله انا حضرت المهرجان من النسخه الاولى الى السابعه وهي فوت تطور، لكن هم بالنسبه للسنه ذي ما يعلى عليه، الله يعزهم ولا يعز عليهم. خلوها مدينه وخلوا كل شيء على ما يرام. بالاخير اقول الله يبيض وجه فهد بن حثلين وعلى اللي قام عليه هو القائمين اللي معه، وبيض الله وجهه، عز الله انه مقامه مشوف عالميا وداخليا وخارجيا، ما فيه احد شيء كلامي لو بتكلم مني للصبح ما اوفي حق ابو سلمان الله يعزه ويعز حكومتنا الرشيده. صبوا على الصعود اي صبوا على الصعود اي على الصمان ارعود اي على الصمان ارعود اي صفرا عليها الله حي صفرا عليها الله حي تتلا لما رمنا حي تتلا لما رمنا حي.